حدا بيقدر يلاقيها. هي بيداء تم اختيارها بشكل عشوائي عن طريق الصفحة. مهمة بيداء تدور على علبة خطاب بهذا المعرض الكبير، وإذا قدرتي خلال ساعة تجيبي هي العلبة رح ربحك هذا المبلغ كامل. بيداء جاهزة؟ معك ساعة، بلش الوقت. هاي كثير كبير. أنا ما دخلني، دبري حالك. وبلشت بيداء تدور، وللأمانة المعرض كتير كبير، وفرصة إنه تلاقي العلبة بهذا المعرض خلال ساعة شبه معدومة. تفضلي. شفتي لي شي علبة زكاتك؟ علبة؟ تحدي مع بيداء، شوف التحدي. خلص ولا شيء، هذا سلم التحدي ايديك. وين؟ بسوريا اكسبو. كثير صعب والله، كثير صعب. أنا عامل لك مساعدة، رح أعطيكي كلمة، بس مقابل كل كلمة بعطيك إياها بتساعدك بدك تنفذي مهمة. جاهزة؟ شو هي المهمة؟ رح لك شو المهمة، المهمة كثير سهلة. هدول من منتجات خطاب، وزعهم للعالم. أي حدا؟ أي حدا. تفضل عمو، هي من شركة الخطاب. تفضلي خالته، هي من شركة الخطاب. هي من شركة الخطاب، مبروكة. تفضلي خالة، هي من شركة الخطاب، مبروكة. سريع اعطيني كلمة. كلمة السر اللي بدي لك اياها او الكلمة اللي حتساعدك هي لافتة اكسبو. هو هلا قال لي روح عند لافتة اكسبو، هلا رايح عند اكبر لافتة اكسبو موجودة هون، نشوف شو راح يطلع معنا. بيداء بلشت تفكر صح، بس هالمرة راحت على اللافتة الغلط. يا الله والله في كثير لافتات لاكسبو. لا تقولي لي بدك مساعدة. اي والله. طيب رح اعطيك مساعدة ثانية. معرض اكسبو سوريا مو بس في جنسيات سورية، في جنسيات من كل انحاء العالم. بدي اياك تدوري لي على اي جنسية غير سورية تجيبيها لهون على شركة خطاب وتعرفيه بالمنتجات. ما شلون بدي اعرف انه مو سوري؟ بدك تسأليهم. منين حضرتك خالة؟ تشرفنا. منين حضرتك؟ أنا من الشام. منين حضرتك؟ يمن. ممكن أعرفكم على شغلة؟ اسم ماشي، تفضل. من اليمن. منين حضرتك؟ مرحبا. من اليمن. من اليمن، والنعم. منين من اليمن؟ صنعاء. والنعم يا أخي. حيا فيك. موضوع عندي، اشرحي لهم عن منتجات خطاب. هلا عندك هون شركة الخطاب، مشهورة بالمفرزات والأجبان والألبان. هون الأجبان، في قشقوان، في موزاريلا. شو الوضع؟ ما شاء الله حلوة. صحة وهنا. لك أهلا وسهلا فيكم وبكل أهلنا باليمن. موفقين يا أخي، ميسر الله معكم. أهلا وسهلا فيكم سوريا. كلمة السر الثانية هي نافورة. نافورة؟ هي صار عنا كلمتين، لافتة اكسبو والنافورة. نشوف. شو؟ خلصنا بقى، مثل عم يدور على ابره وكومة ايش. يعني ما لقيتيها؟ مع انه المكان كثير واسع، يعني دغري بسهولة بتلاقيها. طيب شو كل هذا المعرض هيك؟ طيب احذري شو؟ انا شو قايل لك كلمات؟ اكسبو نافورة. طيب رح اعطيكي كلمة أخيرة. اصحك تقولي لي ما عرفتها. صخرة. قول والله. والله. لقيتها. وين؟ لك وين رايحة؟ خالصين. عم بستناكي. وهالمرة بيداء اتجهت للمكان الصح والموقع المطلوب، وبالفعل لقيت العلبة. واخيرا. والله انك وحشة، عدي. هلا انا كان بدي اعطيك المصاري، بس خلص الوقت. حاج مزح. طيب، زر شو؟ اول شغلة يعطيك الف عافية، برافو عليكي، هدول مصاري لك كلياتهم، برافو عليكي. بالاضافة الى منتجات كاملة من شركة خطاب. بدك شيء؟ سلم ايديك. اهلا وسهلا.